حنايا شوف، انا جيت من الجزائر، جينا ندعموا تونس في هذه الحملة هذه تاع الحراك. ان شاء الله يسقطوا، ان شاء الله الرؤساء هذوما قاعد يسقطوا ان شاء الله، الرؤساء هذوما. شكون؟ سامحني. رؤساء، شوف اني ان شاء الله يسقط تبون، يسقط ان شاء الله قيس سعيد. تبون وتعدى في الانتخابات. ان شاء الله يسقط، ان شاء الله، ان شاء الله نحو قيس سعيد. ماهمش يخدموا بلاد، ماهمش يخدموا بلادهم، سما يسرقوا. يخدم. يخدموا، سما غلاء المعيشه، كاين بزاف صوالح، كاين غلاء المعيشة بزاف قويه، الشباب ماهمش يخدم، ماهمش يوفروا لهم. تعرفوا انت قيس سعيد؟ Bien sûr, bien sûr، مش يوفر لهم مناصب بالعمل للشباب، الشباب ضايع، بزاف صوالح بزاف. انت جزائري ضيف في السياحة وماكش فاهم شنو هو اليوم، اش فما، علاش الناس خارجه اليوم في تونس، ماكش فاهم انت علاش تدخل في روحك في حاجة ما تعرفهاش، علاش تدخل روحك في حاجة ما تعرفهاش.